كتعرف تزغرت ليا، حيت enfin بديت كنقول واش نخرج نقول لهم لا، راه انا، حيت بزاف les commentaires كانوا كيقولوا لا، ما يمكنش، tu peux pas ressembler à ça وتهضري بحال هكا، بحال زعما خص يكون عندك واحد النوع د الوجه باش تهضري بحال هكا. C'est juste une façon de parler et des fois الواحد كيزيد فيه شوية في الهضور entre copines. فاش كتكونوا جالسين entre copines، راه وحده كتبقى تهضر هكا. المهم، y a pas de règle ونهضر كيما بغيت، هي 7000، ما علينا. J'ai eu le courage نخرج نقول لكم انا هي هذيك، حيت بزاف الناس ils veulent pas le croire، كيقولوا لي راه impossible. انا كنقول لكم possible، انا هي. Je savais pas que داك ال live كان ياخذ داك l'ampleur كامل. الصراحة ça m'a choquée. واول حاجة بغيت نقولها لكم، attendez، هي merci، mille merci pour كاع دوك les messages، pour كاع دوك les، عرفتي، واحد le soutien incroyable. والله العظيم انا ما متيقاش، je ما عرفتش شنو طاري، ما فهمت حتى حاجه، mais en tout cas merci beaucoup. وخرجت aussi parce que كاين واحد النوع د الناس تيقول لك شناهي تخرجي تعاودي لينا دوك les histoires، خصهم يبقاو anonymes. Moi, la personne concernée, j'ai pas le droit de parler de mon histoire؟ وانت اللي ما بيني وبينك والو تخرجي تهضري على mon histoire، est-ce que c'est logique؟ C'est pas logique. اللي كيسولني عاوتاني على ال update، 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 j'ai pas d'update pour le moment. غادي يطرا واحد الحاجة غدا ولا بعدو، peut-être ce soir، je sais pas. قلت لكم طرا واحد الحاجة qui va trancher، c'est-à-dire soit، فهمتوا؟ فهمتوا؟ Et de toutes les façons، la suite ما غاديش نديرها انايا. Le but، c'est pas de faire des lives ولا نخرج ولا، pas du tout. انا l'histoire ديتها مع مايا الحبوبه الغزالة avec qui je suis en contact sur WhatsApp، كنهضروا. غزاله ديك السيده، غزاله بزاف، je la remercie من لهنايا. بديت معاها القصه، نكمل معاها القصه. انا كنتسنى واحد الحاجة طرا، كما قلت لكم، soit غدا، بعدو، اليوم، ce soir، je sais pas، mais en tout cas كنتسنى واحد الحاجة طرا، وديك الساعة نطلع في ال live ونعاود لكم، ونعاود surtout شنو اللي خلاني نوصل لداك الشيء اللي درتو، حيت ناس كي c'est facile de juger فاش عندكم 30 minutes de واحد la relation qui a duré 2 ans. Donc forcément, vous n'avez pas assez de bagages pour juger la personne. Après, الصراحة، je comprends parce que فاش كتجي تقولي ouais voilà، ها شنو طرا وها شنو طرا، بلا ما تعطي واحد background deep، forcément الناس ils vont pas comprendre وغادي يجوجوك sur هذاك الشيء اللي درتي في الاخر. Mais انايا j'attends juste que يطرا واحد le truc، كيما قلت لكم، نعاود معايا، et après، à ce moment-là، bien sûr غادي نعاود كلشي، كلشي اللي خلاني انا اصلا نوصل لدوك المواصل. داكشي دخل فيه، فهمتوني، دخل فيه بنادم كيسخاف، دخل فيه العرس، دخل فيه les préparatifs ديال العرس، دخل فيه avant العرس في التعارف، دخل فيه بزاف د الحوايج. Et moi je suis prête، j'attends juste، كما قلت لكم، يطرا واحد الحاجة et après je serai prête à 100% de vous expliquer شنو طرا بالضبط وعلاش انايا خرجت على طوعي بحال هكاك. Et entre-temps دعيو معايا والواحد ما يتسرعش كما انا تسرعت. انا كنتسرع، انا بحال الرموك، mais بنادم ما يتسرعش في الاحكام وما يحكمش على شي واحد sur un truc qu'il a fait. راه ربي اللي عالم، voilà، راه ربي اللي عالم. Et دعيو معايا et promis، promis، bientôt تعرفوا. فاش نعرف تعرفوا. Donc voilà. ولا عرفتوا شنو؟ Un dernier truc، jugez، franchement بغيتو تجوجيو، جوجيو، وانا ما عنديش مشكل. انا اصلا الهضرة négative كتدخل من هون وكتخرج ليا من هون وكاع ما كنتسوق. Voilà، c'est tout. Voilà، هادشي اللي عندي ما يتقال. الله يعاونكم. XOXO Ruby.